كان محمد سبحان الله ما كان محمد أبا أحد سبحان ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله سبحان ولكن رسول الله سبحان الله ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب سبحان الله سبحان الله كما بدأنا أول خلق نعيد سبحان الله سبحان الله وعدا علينا إنا كنا فاعلين سبحان الله ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها سبحان الله سبحان الله أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين
لك إلا